لمن داير الخاطر؟ انا هذه دعوه توصلت بها من صديق قديم، استاذ جامعي، استاذ العلوم السياسية وال sociologie politique، تيقرا في جامعه تل ابيب، اسمه بروس مادي وايدزمان. كيجي المغرب مرة مره، جا حسب علمي 12 مره. 12 مرة جا المغرب. تيكتب عنده مؤلفات كثيرة على شمال افريقيا والشرق الاوسط، واستاذ زائر في امريكا في معاهد وجامعات. درس الحركات الاسلامية في المغرب، خطه ادماج المراة دارس، يعني كتب عليها حتى هي واحد مقال مهم في ذاك الوقت ديال الصراحة والحقوق المراة. وحاليا من اكبر المتخصصين فيما يخص القضية الامازيغية في جامعه تل ابيب. واخر اصدار خرج له هذه واحد 7 شهور من جامعه تكساس، هو كتاب The Berber Identity Movement and the Challenge in North Africa States، وحصل مؤخرا على جوائز في امريكا. طيب، هذا donc هذا استاذ عرض عليا مع جوج اصدقاء على اساس النشاط فين غيكون او الندوة؟ في جامعه تل ابيب. جامعه تل ابيب. وسمعت شي مركز سميتو موشي ديان؟ شي كاين مركز موشي ديان، هو بحال مركز داخل جامعه تل ابيب، بحال قلت département ولا مركز موشي ديان داخل جامعه تل ابيب. اتصلوا بك السي منير بصفتك اش؟ بصفتي فاعل مدني، ناشط امازيغي. وبروس مادي وايد زمان سبق لي اشتغلت معاه ملي كيجي هنا للمغرب. اخر عمل قمنا به وهو زيارة للريف، منطقة تمسمان ظهر بران. كان هو منظمة حماس اللي معروف عليها العمليات الارهابية وقتل الاطفال الى اخره. المقاومة هذيك كيفاش مقاومة؟ مقاومة تقتل الدراري الصغار، مقاومة تدخل دير بومبا فين boîte de nuit، مقاومة تقتل الدراري. اشنو دايرين دوك الدراري الصغار؟ على هذاك انا قلت لك فين كيكون حرب كيكون العنف وعنف مضاد. دابا انت تقارن، بلاتي بلاتي، راه مشيتي معايا واحد المسالة بشكل. دابا داك الشيء اللي كدير اسرائيل بحالو كدير حماس. لا، حماس في حاله دفاع عن النفس، باغا تحرر الارض ديالها بالسلاح بالقوة، تمشي تواجه الجنود. اشنو داروا الدراري الصغار؟ واسرائيل كتمشي للجنود. كيفاش؟ وداك الشيء اللي كدير اسرائيل هي كتنتقي داك الشيء باش ان عدد مثلا والله ودي تنتقي داك الشيء اللي كدير في غزة كتنتقي. لا لا لا، بلاتي بلاتي. لا انت بالي شبكة، بالي شبكة. بلاتي بلاتي. هادشي السي سفياني عاون، ماشي عاوني بالحق، ملي قريت التصريح ديالو عطاني تهمه جاهزة جميلة. انت جزء من شبكة انتهت اسرائيل من نسجها في المغرب.